أهلا يا شباب. اليوم الفيديو راح يكون مع 3 أشخاص يمكن تحبوهم. راح نلعب هيك في حديقة كبيرة وفيها ألعاب وهيك مع في شخصين طلعوا، بس في شخص لسه ما طلعش. أنت مبسوطة لكن؟ كثير. احكي لهم. لا تحكي لهم مش من هم، خليهم يحضروا آخر الفيديو. طيب؟ أنا أحكي. ماشي. شو مبسوطة؟ كثير. هينا وصلنا على المرجح احنا وحمود وخلينا نلعب. يلا. أسرع أسرع سوسو. وي كيف؟ وينك تعالي يلا تعالي قومي شوي. هاي هم يجوا. مين معانا الليلة؟ كرم وحلا. بالضبط. أهلين كرم أنت طلعت معنا قبل مرة صح؟ وين في رمضان متذكر؟ حلا طلعت معنا في فيديو تبع النور صح؟ حلو يعني هذول الشلة كلهم جايين ما عدا واحدة. مين هي؟ جنى. هاي جنى. ما طلعتش بالمرة. هاي جنى شوية. هاي صح جنى؟ ولا مرة طلعتي صح؟ هيك شو طلعتي وقت ايش؟ اليوم. كيف حلو؟ كثير حلو جنى؟ احكي حلو؟ على صوتك. حلو؟ طلع في الكاميرا. حلو؟ خلاص تمام. إذا حكت حلو يعني أمورنا في السليم. طب يلا نلعب. يلا. بدكم تلعبوا؟ حلا بدك تلعبي؟ كلنا نلعب. كرم بدك تلعب؟ يعني متأكد؟ طب مين بيعرف يلعب؟ أنا ولا جنى أكثر؟ أنا يعني كرم بيعرف يلعب أكثر من جنى لأكبر منه؟ يعني معقول؟ طب يلا ننزل يلا. كرم أنا ولا بدك تلعب أول شيء؟ طيب يلا تلعب؟ يلا يلا يا كرم. هاي جبتك يا كرم. وينك؟ يلا زحلق. يا كرم كيف؟ لا ما ينفعش تطلع، ما ينفعش توقع. انزل يا كرم مالك يكفي. كيف؟ حلو؟ شو بدك تلعبي؟ شوية. مين هذه؟ جنى. هلا والله جنى. عندك كمان شوي راح تلعب اللعبة اللي بدك اياها ونصورك. يعني نبدأ؟ يلا بسم الله. يلا هاي كرم. يلا مالك يا كرم؟ يلا حلو. هيتك. هاي كرم. احلى كرم بس اوعى توقع. ايش يا حلا؟ يلا اللعبة. يلا ادخلي جوا. طفشوا بعض الشباب. يلا مش مشكلة. يلا شو المرحلة اللي بعدها؟ اقوى حلقة واحدة بس عشان تركز عليها. حلو؟ يلا قولوا هاي. كرم لا يا كرم. لا كرم بنزل عادي. بس انت تدخل على اللعبة
اللي دخلت فيها حلا. هاي سوسو. سوسو لا الكاميرا هي كرم. وين كرم؟ وسع شوي. كرم قول هاي للكاميرا. هذه الكاميرا. هاي how are you؟ سوسو تحليقة أخيرا. أنا شفت الفيلم الأول. نزلتوا مع بعض. وقعوا بعض يلا. وحالة تعمل زي الشمبانزي. هي كرام بدك تسكر علينا. طب ايش رايك اعمل لك هيك واجي لك؟ تعال يا كرم تعال اشرب. يلا نرجع لهم. أنا هاد شوي. هاي لعبتي هذه لعبتي. ها يلا قول باي للكاميرا. قول باي. مبين انك تحكي باي بطريقة ثانية. يلا سوسي قولي باي. لا اصبر هيك. بدك تلعب اللعبة كلها. بحب العب. حبيبي يلا. هيني. بنزلها. يلا سوسي يلا باي.